80 سنة كاع عمر السلاح الفارسي. بسم الله الرحمن الرحيم. أمنزول كي أشكر مليح السلطات البلدية والدائرة والمجاهدين، يعني المبادرة هي باش الكنيسة نجمة حافظ الله يرحم ربي، المؤسسة هي يعني تشبح مليح مليح مليح، أعطيهم الصحة. يعني نكري الفاميليا نتراجعوا نشتري تداولنا 60 سنة أشحال يوزلوا فلاس باش السنين فلاس، يعني نزاد العالم ده مقران بالمجاهد باش السنين فلاس، وماذا بين إذا كان الإسلام بلا حد مثلا سيدي عيشة داك لول لا تمورتيس لا يقلول سيدي عيشة الطن. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، شكرا كثيرا جدا. كان تقشيش كيف كان الحياة سيسي كتب، يعني والله غير تكمل باش كيف غادي نشرا، يعني تراكم الطلبة دايين مشى حافظ داينا غادي يرحم ربي يخدم يجمع ليكول بطاهر توجه قبالو داير صيف الى اخره، اللي قوة البكالوريا أكون يحكوا يعني كم عايدين نس بقوة البكالوريا يتقدم البكالوريا يوميا يخسر البكالوريا. إيوا شو يخسر؟ يعني لي غرس القوانين يوميا غرس ما يكون moins de 6 dans une matière, vous ne pouvez pas avoir le bac. Il était faible en orthographe. ثم نتعلم اللغة الفرنسية هي الأورثوغرافي نص واحد يا با دو ريزون يا با دو لوجيك. أورثوغراف تو تي اش او، إيوا شو الأصلي؟ ألو حافظ إينا il était mathématicien logique. l'orthographe كشي مرات كويس يخدم بزاف لي فار يويد لا ريداكسيون ينس يويد moins de 6. لا موين جينيرال تعدى يديس، ولكن يديو يسيس يخسر البكالوريا. فوالا الوغ إلا ياسي بابا كي واحد الاستعمارية وجنرال دير الباك لازم يروح لفرنسا. دابا الله يرحمو ورسكرا شي يدري بني باليه إلا القاري باش يعيط غير باري يخدم الباك إلى آخره، ومن بعد الشغل ليكول دي زارز ميتي من دي بلو غروند زيكول دو فرونس كيشمع بينا. يعني بغي غادي نشري الطلبة ينا يسماس يفو با فليشير يسماس، يعني غير تفرق القراية نسن ما يخسر بيدا منزو يسمى دي الطفل غادي واصل غادي ينجح ان شاء الله. يعني مثل الإرادة مثل يعني الفهمة غادي يوصل ديالو الناس. فوالا سي لا فولونتي اي لانتيليجونس اي لو ترافاي اون بو اريفي. إذا حافظ دايما غادي يرحم ربي مثلا في باريس يخدم ليكول دي زارز ميتيي إلا في لا برونش لايرونوتيك. انت اللي تحبي الطيارات تحبي لي زافيون هكايا يبغى يدير انجينيور ولا ايرونوتيك، وبعد يتوصل لاكراب يخدم لاكراب. الوغ الشيعة على تشيكوسلوفاكي سي ليجيما الشيعة على تشيكوسلوفاكي دينا تشيكوسلوفاكي إلا شوزي نوتر برانش لا برانش نوكليير يخدم لينيرجي نوكليير. على حسب أنا يعني ضحكاني كاين كيف il avait des trucs, يعني même en énergie nucléaire, des trucs qui étaient très avancés. وإذا فيك هولنديس المتشاك إلى آخره وينتف لها يتفي ذلك. Voilà, il a été par conséquent ingénieur ويعني ومفخرة للجزائر ومفخرة لهذه المؤسسة ومفخرة لسيعيش. C'est le premier ingénieur atomicien, non seulement en Afrique, mais dans le tiers-monde. Dans le tiers-monde. Premier ingénieur atomicien dans le tiers-monde. Yani vraiment c'est un grand honneur, aussi bien pour la famille, avec les Hadines, pour Sidi Aïch et pour toute l'Algérie.
كمل كمل. انت ميقلق براغ ميقلق باريس إلا يستنى أن يكون تاك دينا السنين دينا باريس اللي يقولوا على براغ يفني كيكون عليه اللي كيكون عليه من هو تميس البريزيدون لا ريبوبليك ميس رئيس الجمهورية لم نكنيس هي لا بريزيدونس هي لا ريبوبليك تقول الديناس لكن يخدم باش يعني اشحال المجاهدين تاع دين السنه مسؤولين الى اخره تبدل لينا انت يخدم اش يبدل الو الجهه السلاح الجهه المجاهدين المجروحين يخدم ناس يتساوي لنا يعني يخدم خدمات اخرى الجزائر ترى فقر في الاسيويه فقر مصر انا يمكن نشوف بلي بغدادنا تبع انت وفين لافيون هاي لافيون هنا يروميين سون دي سوفاج يعني سون با دي جون سيفيليزي تشغلين لافيون باش نهرب تعداو نجم زين تشغلين لافيون هذه العمليات من الدب باش نعداو نجم لكن يخدم لافيون هاي يديو طار كذا الرباط كبير بينا الرباط واجو باش يدير سي الرباط انت اذا كان السيء نحن سينا لا مثلان كما الناس طلعنا الرباط شي عندها كذا موكا من كما ناس باش يدير كذا موكا لا يرضون كذا لا يرضون امريكا مصر أنا أقول أمريكا أنا أقول تشيك اليوشي بس أمريكا كمان إهبان تجارات زيت باش ترس روح باش ترس دقيقة وكتروح بالليسانس ترس الخدم ترسيتي أوتو سيتي تغلي شعل ستيبس ثلاث سنين واش الرباط كما الطياره باش ترس خاطر ليكبير للشيال الجونيور كي يدي il était absent et c'était un français il était absent micro dans le baïla ليكبير il était absent c'était un français à l'époque الاستقلال المروك وصلنا لنا 61 par conséquent, c'était tous des Français. Voilà, ils ont fait le vide, et je suis sorti de l'Iran. لازم الشهادات الموضوع على كل حال وانا يعني باختصار حياتيش واعطيها الصحه لسيدي يعيش ومدير المدرسه اتمنى له النجاح ان شاء الله والتوفيق وبارك الله. بارك الله فيك. دونك بركة يعطيك الصحة. دونك